أستاذ، كيفك؟ الحمد لله. طمنا عنك. الحمد لله. معك تعطيني تليفونك؟ ليش؟ بدي احكي مع عمي، عمي بالمستشفى، بدي اطمن عليه. تفضل. تمام. تفتح لي رمز؟ ماشي. الو، كيفك؟ طمنينا عنك، شو اخبارك؟ لك والله اشتقت لك، لك خلص رصيدي والله. إيه، ايش اكلتي روحي؟ والله اشتقت لك، والله غصيت لك امبارحه، لك دخيل قلبك انا، لك دخيل نفسك. معلم. ايه. على اساس بدك تحكي مع عمك؟ لك عمي، بس اطمن اول شيء على بنتك، فورا احكي مع عمي، عمي مريض، طول بالك عليه بس شوي. ايه روحي، لك واحد غليظ، ايش بعرف اخذ تليفونه، ايش بعرفني؟ عم بينق كثير، بزق اعطاني تليفون على اساس سوا خير معي. ايه يا روحي، لك دخيل قلبك انا. لك دخيل نفسك انا، لك يقبرني الضحكه، لك ما يحرمني منه. دخيل قلبك، ايش اكلتي اليوم؟ معلم اسطى. ها؟ كبه ويبرق؟ معلم. يلا بس دقيقة، بس دقيقة، دقيقة. ايه يا روحي، غصيت لك والله يا عمري، غصيت لك. ايه والله غصيت لك كثير كثير، لك ايش قد اشتقت لك. بتعرفي هالدقيقتين فصلت تليفون خلص رصيدي، حسيت حالي ضايع. ايه روحي، امتى تجي لعندي؟ لك والله اشتقت لك. معلم. دخيل نفسك، والله اشتقت لك. معلم. ايه روحي، إيه. بدي جهاز. هلا بعطيك، شو يا عم صار نص ساعة عم تحكي بس بجهاز. دقيقة طول، بدي اطمن على حبيبتي، يلا مشغول بالي عليها كثير. على اساس على عمك، بدك تحكي مع عمك. ما هو عمي شوي مرضان، اخذ مجال احكي مع البنت، عرفت كيف؟ يلا عادي، ايش يعني عملت خير وخير، كملوا. معلم للأخير. قلت لي بدي احكي دي كلمة واحدة، مو 20 كلمة. يلا ما بطول، يلا روحي. هو ايش بعرفني هذا كثير غليظ، بالزور اعطاني تليفون سوا خير، لك خلي لي قلبك انا، طمني ما بدك تيجي لعنا؟ والله كثير اشتقت لك. معلم. ابوك بالمشفى لساته؟ خلي لي قلبك انا، لك دخيل نفسك، لك عاد عصبك، لك يقبرني اللي خلقك انا، شو مشتاق معلم. لك. ايه روحي. في وحدات. يلا دقيقة دعتك، انا حولك وحدات، انت عملت خير وخير، طول بالك شوي علي. ايه يا روحي، لك والله اشتقت لك، لك اليوم بيني لعندي، لك خلي لي روحك بيني، والله كثير مشتاق لك، مشتاق لريحتك، مشتاق لصوتك، مشتاق لكل شيء. تصدقي هالدقيقتين غبتي عني، والله العظيم جبت تليفون اي شخص بس لاحكي معك، بس اسمع صوتك، ما بحسن من دونك يا روحي انت. مشي تعي لعندي اليوم، ها كثير مشتاق لك. يلا اليوم بدي اشوفك. معلم. مشي. ايه. جهاز. يلا والله العظيم جننتي، والله لا اعطيك جهازك، بس خليني احكي مع حبيبتي. كثير مشتقت لها. يا روحي هذا كثير عم بيزعجني، خلص راح الغي التليفون واعطي واخلص. لا معلم. مشي بشوفك. ايه. تليفوني بس. يلا روحي مشي، طلب تليفون الزلمه، طلب تليفون، يلا مشي روحي. معلم هذا جهازي، جهازي. جهازي؟ معلم هذا جهازي. جهازك هو اعطاني، ما هو اعطاني ولا انت؟ لك انا اعطيتك. انا كنت اعطيني جهازي، هو اعطاني. معلم جيب لي جهازي. لك شو من جهاز من هذا؟ لا جهاز لي. جهازي لك؟ ايه. ايه جهاز لي. ايه. تمام. شوف الكاميرا الخفية، شفتها؟